بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، مشاهدي الكرام، سبق أن تكلمنا عن مذهب الإمام أبي حنيفة وسهولته ويسره والأصول التي بنى عليها الإمام أبو حنيفة رحمه الله مذهبه. وبالرغم من هذا اليسر وهذه السهولة التي اتسم بها فقه الإمام أبي حنيفة رحمه الله، إلا أن بعض الأشياء فهمت خطأ في مذهب هذا الإمام العظيم. واليوم إن شاء الله سبحانه وتعالى نسرد هذه المفاهيم الخاطئة التي ابتلي بها مذهب هذا الإمام العظيم أبي حنيفة رحمه الله، فتعالوا بنا نتعرف عليها. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فمما فهم خطأ في مذهب الإمام أبي حنيفة رحمه الله مسائل عدة. أول هذه المسائل مسألة تخص المرأة، وهي في الزواج، زواج الرجل من المرأة. ومن المعلوم أن الزواج علاقة مقدسة بين رجل وامرأة، بل إنها ينبني عليها علاقات عدة بين عائلتين، وربما بين قبيلتين، وربما بين دول متعددة. وهذه علاقة ذكرها الله سبحانه وتعالى وخصها في القرآن الكريم بقوله: بسم الله الرحمن الرحيم، وأخذن منكم ميثاقا غليظا. فهي الميثاق الغليظ. تعالوا بنا نتعرف كيف فهمت هذه المسألة بالتحديد خطأ عند الإمام أبي حنيفة. من المعلوم أن لكل عقد في الشريعة الإسلامية أركان، ومن أركان عقد النكاح الركن الأول وهو الزوج، لا بد أن يكون هناك زوج للمرأة. الركن الثاني وهو الصيغة، صيغة النكاح، صيغة عقد النكاح. والركن الثالث الولي، لا بد للمرأة من ولي يتكلم باسمها ويتكلم عنها في هذا النكاح وفي هذا العقد. والمشكلة الآن في مسألة هذا الولي. يرى الأئمة الثلاثة أن الولي ركن من أركان عقد النكاح، لا يصح النكاح بدونه. وكذلك الإمام أبو حنيفة رحمه الله يرى أيضا أن الولي من شروط وأركان عقد النكاح هذه. ودعونا عن الخلافات المتعمقة المتخصصة في الفقه الإسلامي في فهم هؤلاء الأئمة لكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، لأن هذه مسائل يستدل عليها بأدلة كثيرة، ومكانها في الدرس العلمي وبين الطلاب. أما حينما ننشر على الناس جميعا لا بد أن نتكلم في نقاط معينة محددة بأسلوب سهل يسير يسمح للجميع أن يفهمه. ظن بعض الباحثين أن الإمام أبا حنيفة لا يشترط الولي، لأنه يرى أن المرأة يجوز أن تباشر عقد النكاح بنفسها، فهم بذلك يقولون إن المرأة إذا باشرت عقد النكاح بنفسها أصبح ذلك وكأنه لا ضرورة للولي، فلا ولي في عقد النكاح. وهو بذلك يناقض حديث النبي صلى الله عليه وسلم الثابت: لا نكاح، أي لا نكاح صحيح إلا بولي وشاهدي عدل. ودعونا نتكلم عن هذا بالتفصيل. يرى الأئمة أن المرأة لا يمكن أن تكون ولية لنفسها في عقد النكاح، لأن حياء المرأة يمنعها من أن تقول لغيرها زوجني نفسك أو زوجتك نفسي، أو هذه الألفاظ التي تمس حياء المرأة وعفتها. وربما يقع عقد النكاح بين الناس في جمهور عريض، والمرأة من طبعها أنها تستحيي أن تباشر هذا العقد وهو على نفسها، لأن المرأة عندنا في الفقه محل لعقد النكاح وليست طرفا فيه، فهي بذلك تستحيي أن تباشر هذا النكاح بنفسها وهذا العقد. ربما تبيع المرأة،
ربما تشتري، ربما توكل، ربما تكون مستأجرة، وربما تقف مالها في سبيل الله سبحانه تتصدق. أما أن تباشر عقد نكاحها بنفسها فهذا تستحيي منه المرأة تماما. ولذلك الأئمة الثلاثة الإمام مالك والإمام أحمد والشافعي، وأنا أتكلم عن الجملة، هم يقولون بأن المرأة لا بد لها من ولي، والولي لا بد أن يكون رجلا من أهلها، وأولى الأولياء الأب ثم الابن ثم إن كانت كبيرة يعني ثم الجد، وهكذا ترتيب الأولياء في زواج المرأة. لا بد لهذا الولي أن يتكلم عن المرأة ويقول للزوج زوجتك ابنتي، زوجتك أختي، زوجتك هكذا. لا تباشر المرأة عقد النكاح بنفسها. فما الحكم لو باشرت المرأة عقد النكاح؟ قالوا هذا يناقض حديث النبي صلى الله عليه وسلم: لا نكاح إلا بولي. أين الولي في عقد النكاح؟ ماذا لو نكحت المرأة نفسها أو باشرت عقد النكاح بنفسها أو نكحت من بين أو تزوجت من خلف أهلها أو من وراء أهلها؟ قالوا وباشرت هي بنفسها عقد النكاح، قالوا لا يصح هذا العقد. والفهم المغلوط أن أبا حنيفة رحمه الله قالوا عنه إنه يصحح مثل هذا العقد. تذهب البنت من وراء أهلها فتتزوج برجل سواء كفء أو غير كفء، وتأتي به إلى عائلتها وإلى أهلها وتقول تزوجت. أبو حنيفة لا يقول ذلك أيضا، ولا يصحح مثل هذا العقد من النكاح، وإنما يقول الإمام أبو حنيفة رحمه الله: نعم، أنا مع حديث النبي صلى الله عليه وسلم: لا نكاح إلا بولي وشاهدي عدل. نعم، لكن يجوز للمرأة إذا كانت بالغة عاقلة رشيدة، انظر معي إلى كلام أبي حنيفة ومذهب الحنفية: بالغة عاقلة رشيدة زوجت نفسها من كفء، فإنه يجوز أن تكون المرأة ولية نفسها. إذن هنا ولي، ولكن الخلاف بين الأئمة الثلاثة وبين أبي حنيفة في مسألة من يكون الولي. هم يقولون لابد أن يكون الولي ذكرا من أهلها، أما أبو حنيفة فيختلف معهم ويقول يجوز للمرأة أن تكون ولية لنفسها، فهو يطبق حديث النبي صلى الله عليه وسلم: لا نكاح إلا بولي. نعم، هنا ولي، ولكن عند الأئمة الثلاثة الولي هو رجل من أهلها. أما أبو حنيفة فيقول رحمه الله يقول: أنا أرى أن المرأة تكون ولية لنفسها. لكن ما هو دليل الإمام أبي حنيفة؟ قال: إن الله سبحانه وتعالى قد أسند النكاح إلى المرأة. قال سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: فلا جناح عليهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. فقد أسند النكاح إلى المرأة ولم يسنده إلى ولي المرأة، ولذلك يجوز للمرأة أن تباشر عقد النكاح بنفسها أيها الأئمة. وهنا ليس هناك ولي أبدا، هنا ولي، والمرأة بالغة وعاقلة وراشدة، أي رشيدة تحسن التصرف. والإمام أبو حنيفة بالمناسبة يصحح جميع تصرفات المرأة ما دامت بالغة وعاقلة ورشيدة. ما الأمر؟ إن المرأة كائن يفكر ويعقل ويحسن التصرف ويلي أمر نفسه كما يلي الرجل أمر نفسه. ما الفارق بين الرجل والمرأة في الولاية وهذه الأمور كلها؟ إذن الخلاف بين الأئمة الثلاثة وبين الإمام أبي حنيفة بسيط جدا. ما هو؟ هو يرى أن المرأة تكون ولية للمرأة، والمرأة تكون ولية على نفسها إذا كانت بالغة رشيدة عاقلة، وبشرط أن تتزوج من رجل كفء. هذا محل الاشتباه، ولذلك
من الغلط أن نفهم أن أبا حنيفة رحمه الله يناقض سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويرى أن ذلك لا يوجد، أو أن المرأة يصحح عقد نكاحها بدون ولي. هذا ما لا يرضاه أبو حنيفة رحمه الله، وليس هذا حقيقة مذهبه، بل حقيقة مذهبه ما ذكرنا. أقول قولي وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.